نهضة بركان قام بالحجوزات الفندقية في الزنجبار قبل أن تصل المعلومة لفريق سيمبا التنزاني. وهنا الجميع يقول أن النفوذ المغربي ونفوذ لكجع ساهم في تحويل وجهة المباراة من تنزانيا إلى الزنجبار. السلام عليكم إخواني وأخواتي الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد دائما مع يعني الرياضة المغربية كرة القدم. وهذه المرة نهضة بركان كما سمعتوا بأن نهضة بركان يعني عنده نفوذ اللي هو كيقول بأن لقجع هو اللي تدخل باش يغير مكان المباراة باش نهضة بركان يفوز بالبطولة وتجيه المباراة سهلة، وهذا لا أساس له من الصحة. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا في الفيديو، والشرح اللي شرح يعني المحلل الرياضي او الناقد الرياضي محمد المغودي اللي كيعجبني صراحه بزاف. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا وتسمعوا الحقيقه ديال هذا الخبر هذا. نادي نهضة بركان نسألك في أشياء أخرى بعيدة عن الأمور التقنية، لأنه الجميع الحقيقة احنا في كرة عربية نسأل كل الأسئلة المتاحة والممكنة، لأنه مباراة العودة في الزنجبار أثارت تعليق عديدة، وهناك من أشار حتى في المواقع الاجتماعية أنه فريق نهضة بركان عد لعودته قبل أن تصل المعلومات لفريق سيمبا التنزاني، وقبل أن يعلم الاتحاد الإفريقي فريق سيمبا التنزاني. يعني نهضة بركان قام بالحجوزات الفندقية في الزنجبار قبل أن تصل المعلومة لفريق سيمبا التنزاني. وهنا الجميع يقول أنه النفوذ المغربي ونفوذ لكجع ساهم في تحويل وجهة المباراة من تنزانيا إلى الزنجبار. اولا مساء الخير عزيزي هيكل، ومساء الخير ايضا لكل افراد برنامج الكره العربيه التي اعتبرها عائلتي الكبيره. اولا عزيزي هيكل، فوزي لكجع كان حاضرا في لقاء الذهاب ببركان، وكان حاضرا معه الناخب الوطني، وبشهاده مجموعه من الحكام تم حرمان فريق نهضة بركان من ضربة الجزاء في الدقيقتين 55 والدقيقة 70. عن أي نفوذ نتكلم؟ جوج، في هذه النقطة بالذات كان هناك توضيح رسمي من إدارة فريق نهضة بركان أنها اعتمدت في إطار توقعاتها لهذا اللقاء الذي لم يكن محسوما بالأصل، أنها اختارت بعض الفنادق بمدينة زنجبار وبمدينة أخرى، وأنها اعتمدت هذه الفنادق تحسبا لأي طار من الاتحاد الإفريقي، بمعنى أن الأمر لم يكن بإدراكها أو لم يكن بداخلها معلومة دقيقة بأن المقابلة ستكون بالزنجبار. ومن ثم أن هذه المغالطة هي أتت ليست من أعداء المغرب خارجيا، ولكن من اعداء نهضة بركان داخليا بالدرجه الاولى. استغلوا بعض القصاصات الاعلاميه الضعيفه جدا وبداوا يروجون لذلك. نهضة بركان هي قامت باتخاذ جميع الاحتياطات سواء بمدينه زنجبار وهي المدينه التي كانت مرشحه، وايضا بمدينه اخرى التي يستقبل فيها الفريق المنافس لنهضة بركان. الامر لا يتعلق لا بالنفوذ ولا هم يحزنون، الامر يتعلق فقط بالتدقيق في الترتيبات وفي اخذ كافه الاحتياطات تفاديا لاي طارئ. صحيح بالنسبه لي انا هيكل كما كنت تحكي انت، مستحيل في تونس انه ينجم يقولوا معناتها في سواء واحد مسؤول في الجامعه التونسيه لكره القدم ولا في الرابطه انه ينجم في نفس الوقت يترأس فريق. احنا يكون عضو ما نجموش نعملوا اشياء كيما هذيا، لكن من بكري زاد حتى فيما يخص المصالح ما بالنسبه لنهضه بركان نعتبر انه حاجه عاديه. احنا اليوم تعرف المسؤوليات وقت اللي ناخذوها في الجامعات ولا في الكاف ولا هذا من كل في وقت بعيد ولا قريب باش نحاولوا بالطبيعه ندافعوا على المصالح نتاع النوادي نتاعنا، وما نعتبرهاش حاجه معناتها نحشموا منها. معناتها نعتبر عادي كان لكجع اليوم باش يحاول باش يدافع على نهضة بركان ولا باش يحاول باش يعطي اليات النجاح الكل. ظهرني من الحاجات اللي تخدم عليها المسؤولين الكل في البلدان العربيه الكل، راه مشكله في المغرب راه. الإخوان والأخوات، مرحبا بكم من جديد. غادي نبدا بالنقطة اللي شار لها التونسي وكنحييه. أكد على أن كل نادي عربي أو نادي في العالم راه حاجة طبيعية يدافع عليه الرئيس ديالو، محبين ديالو، الطاقم، يعني الإدارة كتدافع على النادي ديالها بأي طريقة إلى تعرض مثلا للظلم أو الغش أو إلى غير ذلك، او التهجم من جهه اخرى، حاجه طبيعيه كذا التونسي. شنو وقع في المشكل ديال نهضة بركان؟ المشكل هو كما وضح المغودي، الملعب ديال تنزانيا غير جاهز بتاتا وما كيخضعش للشروط القانونيه للاتحاد الافريقي، وهذا الشيء اللي نهضة بركان هضر عليه، وتم تغيير الملعب من تنزانيا الى زنجبار، وحاجه طبيعيه ومن حقهم باش يتلعب النهائي في ظروف طبيعيه
وظروف قانونيه. هادشي اللي كاين، وبلا ما نزيدو باش ما نكثروش الهضره. وفعلا يعني نهضه بركان راه تعرض لظلم تحكيمي في المباراه هنا في نهضه بركان، وكما قال المغودي يعني كون كانت شي حاجه راه باينه يعني ما كان لاش نزيدو نوضحوها. نهضه بركان كيلعب كره القدم، كيلعب في التيران، كينتصر في التيران، ما كان لا هادي ولا هادي. كنتمنى ان شاء الله نهضه بركان يجيبوا لنا البطوله من يعني على في المباراه ديالو مع سيمبا التنزاني يعني من زنجبار، ويتوج بهذه البطوله ديال الاتحاد الافريقي ان شاء الله. هادشي اللي كان الشباب، نشوفكم في فيديو جديد. لاول مره كيشاهدنا خلي معك واحد المتابعه لايك باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد القناه والصفحه. نشوفكم في فيديو جديد، خليت لكم الراحه ودوزوا بخير. تهلاو.